واخته le contraire غادي تقول لك هذا الزيتون هذا راك جايب هذا الزيتون، انا بغيتك تشوفني ثاني نقعد نشلح فيه ونملح فيه كركو. اما يشوف فيا الغاشي نقول هذا ماله هبل. هاي وراهم قال لك رانا عند مول كارنتيكا. هاهم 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 راني داير فيديو. سمع لي يا حبيبي، قال لك خويا صوت عليمة معلمة. قال لك حبيبي السلامة. اصغر اصغر قداش هاد البوسه تاع الزيتون؟ جبت لك الزيتون باش تشلحيه هنا وتملحيه هنا. اصغر هادي، اصغر هاد اللقطة هادي. صح، اصغر هادي، اصغر هادي، اصغر هادي. ويا خريرة هيا روح، هيا روح. شابة oui عجباتك؟ البارح مع الريح شفت فايت هاك عجبتني. اكا صدقتها البارح واحد الفيديو درناها انا وياك. عجباتك؟ عجبتني، عجبتك كاع فيديو كاع هو عجباتك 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 عجبتني. شابة؟ شابة. Oui très bien. كي دايرة اختاه؟ حقا ما قلنا لكش كيف حالك؟ كيف حالك؟ عجبك الزيتون انتيا؟ ما شفتهش. شوفي شو قبل stop شوفي مليح. غادي معليش هذا نديره لا دواء لا والو، انا bio naturel. لا ما نديرها لا دواء لا والو، غير الماء والملح ولا شوية تاع عليم يجي علامة. هذا شريت 4 كيلو. خلينا نقي الماء والملح. هيا انت دبري راسك اختاه. ça va شوية؟ الحمد لله. اش نرفد عليك شنو؟ لا هاتي هاتي. Oui عاود عاود دير دير قلتي face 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 هاكا. très bien. عجباتك والله، كان على بالي بلي غادي تعجبك. شوية توفيق طيح. هيا اطلق روحك اطلق. Oui حطينا الصوالح دروك نحن ذاهبين غادي نشرو الخبز. والخطره اللي فاتت شريت هذوك اللي غادي وما كاش تما مولاهم تما. هيا قلت لواحد، قلت له شحال يديروا؟ قال لي مانيش عارف، راه مخليهم راش هنايا منا باش ما تقعدش في رقبتي. غادي نولي حتى لعنده نسقسيه نقول له خاطر عطيته 7000، لا كان زيادة نزيده زيادة، ولا كان قل الله يسمح كما قال. هذه دنيا اخره. ونشرو الخبز وهذاك الزيتون. علاش بغيت هذاك؟ انا شريت غير 4 كيلو، دوك نزيد دوك نزيد نشري، دوك نشري. شبانيه قالت لي normalement، قالت لي كنت تجيب 10 كيلو، عندها الصح. بصح ما بقاش نرفد، كنت غنقطع الطاكسي direct، كنت غادي نتلاقى مع توفيق. sinon كنت نجيب 10 كيلو direct هكا كنخلي راه. السلام عليكم هشام، كيراك خويا؟ عزيز. شوف جارنا جبد لي مسكين خو عبد الرؤوف، قال لي توفى. الله اكبر. دوك بالسياسة نطلع نعزي جواري نتاع بكري. الدنيا هذه ما كان والو والله العظيم. قلت لكم وهذاك قلت لك 10 كيلو direct، هذا تشلحاه ديرها غير بالماء والملح، ما دير له لا دواء لا والو. يجي علامة مع رمضان وكاع تزيد تصبر عليه، تعطيه 2 mois، ايا ومن بعد تتنعم شهرين وتقعد تتنعم. خير من تقعد à chaque fois تشري، خاطر à chaque fois تشري ديرها انت تخدمها وحدك نتايا خير، وما على بالك شا فيه وشا ما فيش. نعاود دوك نعاود نزيد نشري، نجيب direct نزيد 6 كيلو 10 كيلو على ما من رمضان ان شاء الله باذن الله. احيانا الله. السلام عليكم الحاج، كراكم لاباس غاية؟ الحمد لله. ايوا هذه دوك نشري الخبز منا نفوتو شوفوا هذاك من الغادي. وكنت باين نشري ثاني شوية تاع فاكهة عند خونا ياسين، الله غالب ما قدنيش الوقت. طلعوا نشوفوا هذا الريح ناضت، شوف دوسات وكاع نقطعوه. ديزات راكم تقصروا معانا، راني نقصروا معاكم، راكم معانا، راكم راك المسلسل. والله انا مسلسل amiral، مسلسل amiral. ماشي باش تكونكم à jour معانا. شحال من واحد راه يجيني les commentaires، الله يعطيكم الصحة ناس الغربة، كي شغل ما كي شغل تاع ركبي بالعباس، تعرف الحال كيفاش راه داير، تعرف الاسوام، شي كاين شي ما كاش. هذه هي، هذا هو والقصره معاكم، نضحكوا ونلعبوا. والله je préfère نقصر مع les DZ، وكما قال لك وحنا حتى حنا والفناكم، والله والفنا قصره معاكم هكا، نقروا les commentaires تاعكم والله بالقلب صافي. والله انا واحد من الناس نبغيكم بالبزاف les DZ، الله يعطيكم الصحة. وكاين même اللي ما يحطوناش شي commentaire تانيك معليش، des fois انسان تانيك يكون خدام يكون منا، كاين اللي يعزج، هذه هي معليش. اللي ما يديناش commentaire يدينا j'aime جملة، يدينا j'aime j'aime. هذاك مولي غادي ماشي على راه تما. انا باقيت لي شوية تشينا في الدار. كان واحد ال vieux هنا يحط فاكهة ما كانش، sinon مع حشيه الوحدة ولا نعاودو عند ياسين، نعاودو نطلعو عند ياسين حشيه فيرينو با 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 با. فكرني l'époque تاع CPR. راه هذاك مولي غادي تما. راه داك ال vieux هو هكاك باش نكونوا كيما قال لك، لان مابقاش في رقبتها على خاطر 3000 ولا 5000 يا خويا. السلام عليكم الحاج، نعاونك راكم هايا ça va؟ الحمد لله. ذاك النهار جيت وما لقيتكش، ديت على خويا خلصت هنا. السلام عليكم، كراك خاي غاي، راني وليت خويا باش ما تقعدش في رقبتي. ça y est c'est bon صح؟ الله يحفظك، الله يجازيك انت ثاني. هيا الحاج الله يحفظك، هيا الحمد لله، هيا صحيت، الله يحفظك خي، صحيت خويا الله يحفظك. الله يحفظك، نخلفها لخويا انت ثاني، الله يجازيك، صحيت خويا. ايوا الحمد لله. هيا قال لي زدتها 1000 فرنك زعما، هذا خونا انا ما كنتش نهار ندي عليه نشري عليه كلشي. قال لي خلفناها لا في النعله، لا انسان باش ما تقعدش في رقبتها، فاهم؟ شواعره حق الناس. انا 1000 فرنك ما نقعدش هاني، كون واحد يساني 1000 ما نقعدش هاني. وكاين واحد الناس الله يهديهم الله حاسبين غادي يحسبوا باللي غادي يقعدوا في هذه الدنيا هذه. تعرف حتى هو واحد يسالك دراهم، مسؤولية كبيرة اقسم بالله، مسؤولية كبيرة امام الله، ما تسلكش راك فاهم. ربي تسلك معاه في المعصيات اللي درتهم انت بينك بين روحك، صوالح اللي درتهم في حياتك، بصح صوالح تاع الناس اقسم بالله العلي العظيم ما تسلك، خاطر ما يسمحلكش يوم الحساب والعقاب، والله ما يسمح لك. فهمتي كي دايرة 447 يا بحال هذه 447 غادي تروح في الكوشة هنايا تاع طريق 3. عطيني وحده حمراء، واه وحده كيما نهار ن préparer السلطة تاعي. شوف غير بال thon naturel، هذا كلشي تاع ها هو naturel، شوية تاع روز وشوية تاع les légumes، شوية بروكولي تاعي. هاي سلطة صحية هذه يقولوا لها. غادي نزيدو لها شوية تاع بطاطا حلوة، des petits morceaux. Voilà une salade jardinière ومليحه للصحة، فيها غير les produits naturels. Voilà les DZ، سلطة jardinière تاع اميغال. هذا ما غادي نفطر، هذا ما غادي نفطر. شوية تاع خبز bien sûr، تاع الخبز toujours داخل فيها، parce que كون ما كانش الخبز انا ماشي algérien، فاهم؟ الا قلعها الخبز. دوك ندير لها شوية زيت زيتون، ندير شوية تاع ملح à peine، شوية ملح، فاهم؟ شلح وملح، شوية زيت زيتون وسلطة naturelle، فاهم؟ هذه راكم تشوفوا فيها، هذه بطاطا حلوة، تما كاع les produits اللي راهم هنا c'est naturel، فاهم؟ الخضر voilà، شوية زيت زيتون à peine، نقرا خفيفة تاع زيت زيتون. الله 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 ما شاء الله، الله الله الله. شوف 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 زيت زيتون، شوف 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 كيطبع السلطة، شوف الله الله ما شاء الله، الله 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 ما شاء الله. با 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 شوية تاع خل تاع تفاح bien sûr، à peine تانيك، à peine à peine à peine à peine à peine à peine. وشهيه طيبة. والسلام عليكم les DZ. شوف الحية كي دايرة، بسم الله ما شاء الله. شوف الحمام toujours كي نفطر ولا كي نتعشى، هذاك les miettes هذوك تاع الخبز اللي يقعد، اللي خبز ولا الباب ولا اللي يقعد تاع الخبز هذاك ما نقيسهش انا. عندك ما يدابزو. ندير ولا كيما دروك هذاك شريت خبز جاي شوية كي شغل حلو، نفتها لهم ونقيسها لهم، وهذه تنعد صدقه امام الله. شو مساكين ياكلوا. وفي الليل la même chose تاني، كي نتعشى شو même طوير يجي يدي حقه. وفي الليل تاني la même chose، كي نتعشى كي نخرج للحوش نفتت لهم، نعرف بلي الصباح يهودوا هما الصباح بكري، الصبحية كي نوض نصلي تنلقاهم ياكلوا. اي هذه تاني صدقه جارية. فاهم؟ عندك حاقرتها هذيك خليها تاكل ويجي ياكلوا، خير ما ينقص. كاين اللي يقيس الخبز، حرام حرام الانسان يقيس نعمه ربي، والله لا حرام. بغيت نبارطاجي معاكم هاد l'instant مع الحمامات. même طويرات يجوا، شو ها راه طوير ليها، même طويره خازن ليها هذوك يجي، vous allez voir. ها راه شو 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 والله شتا دا حبه تاعها وعطاها. ها راه واحد اخر طوير ليها. حال نقلب. تغيمت الحياة. أنا عرفتها باللي كي راها الريحة حرا طويلة. هاي جدي تانيك حقها، شو voilà داها وعطاها.